السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده اول حاجه عملتها كده الفطار. عملت فطار بسيط جدا. دايما بحب اقول لكم افكار، يعني الفطار مش لازم يكون حاجه تقيله قوي. فانا بحاول انوع كل يوم في الفطار واعملها حاجه بسيطه وخفيفه. اول حاجه جبت قطعه جبنه كده بيضه وحطيت عليها طماطم وفلفل. ممكن لو عاوزه تزودي خيار مفيش مشكله. وحطيت زيت زيتون وبدات اعملها كده بالشوكه. والنهارده برضو في الفيديو ده انا عاملاه مخصوص علشان هعمل حاجه ممكن نفطر بيها كل يوم، هتكون حلوه جدا وخفيفه، وهي القراميش. طبعا للناس اللي مش بتحب تفطر الصبح حاجه تقيله، هي بتكون خفيفه كده، ممكن ناكلها مع كوبايه شاي بتكفي يعني في الفطار. مكوناتها موجوده بسيطه جدا وخفيفه. وطبعا هتعمليها بايديكي بدل ما تنزلي تشتريها كل يوم من الفرن مخصوص. هتكون عندك في البيت بطريقه سهله وبسيطه، مش هتاخد منك اكتر من ساعه. اول حاجه جبت طاسه حطيتها على النار، حطيت 3 معالق من السمسم، 3 معالق كبار، وبدات اشوحهم كده في الطاسه علشان يسحبوا الرطوبه. بعد كده نقلتهم في طبق تاني. كنت مجهزه معلقه من اليانسون والشمر وطحنتهم في الكبه بالطريقه دي وخلطتهم مع السمسم. بعد كده جبت 3 كوبايات من الدقيق بالحجم ده، ونزلت عليهم بالسمسم والشمر واليانسون وقلبتهم كويس جدا. علشان ما يكونش مثلا السمسم في مكان ومكان تاني ما فيهوش، فلازم نقلبهم كويس بمعلقه. بعد كده جبت معلقه ونص من السكر البودر وبقلب تاني كويس برضو علشان السكر يكون في الدقيق كله. هي معلقه ونص بس. معلقه من الخميره، معلقه كبيره لكن ممسوحه. بعد كده معلقه ونص من النشا، وربع معلقه من البيكنج باودر، وبقلبهم برضو كويس. ورشه من الملح. بس كده دي بتكون معانا المواد الجافه وبنقلبها كويس جدا في الدقيق. بعد كده جبت الكوبايه اللي احنا عايرنا بيها الدقيق وبعاير بيها 3/4 سمنه سايحه وربع زيت. بفضل اقلب كده بالمعلقه او بايديا برضو مفيش مشكله. مش هعجن في المرحله دي، ولكن هقلبها بس كده بحيث ان الدقيق يتشرب كل الزيت والسمنه. بعد كده هقلبها كويس بايديا لان المعلقه معرفتش اقلب بيها كويس. انا كده هنا مش بعجن، انا هنا بس بقلبهم كده بايديا. بعد كده جبت ميه دافيه فتره ولكن مش سخنه، لان لو سخنه العجينه مش هتتخمر معايا، فلازم نخلي بالنا ان الميه تكون ايديكي بتستحملها.
يعني ما تكونش سخنه قوي، يا دوب فتره بس، وهبدا اعجن. هي اخدت معايا حوالي كوبايه الا ربع من الميه، وهفضل اعجن فيها كده بالطريقه دي لغايه ما توصل للمرحله اللي انتوا هتشوفوها. لغايه ما توصل معايا بالشكل ده. وفي الخطوه دي هغطيها واسيبها ساعه. بعد كده جبتها بعد الساعه وحاولت اشكلها، قطعتها كذا جزء وهفردها كده على رخامه بالشكل ده. بعد كده قطعت الأجزاء الزيادة وهبدأ بالسكينة أقطعها بالشكل ده. هحاول ان كل القطع تكون متساوية في الشكل وفي الحجم. وبعد كده هحطها على الصينية واسيبها ترتاح برضو 5 دقايق. بعد كده بدخلها الفرن لمدة تلت ساعة في نار هادية جدا من فوق ومن تحت. وهتطلع معاكم بالشكل ده، نفس الشكل اللي بنشتريه من بره. بتعمليه في البيت بمقادير بسيطة جدا وموجودة على طول عندنا في البيت. ممكن تستخدموها في الفطار طبعا، هتكون حلوة جدا وخفيفة. وبس كده بيكون الفيديو بتاعي خلص النهاردة. اكتبوا له رأيكم في الكومنت، وما تنسوش لايك واشتراك وفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم مني كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.